حبايبي عاملين ايه؟ صباح الخير، صباح النور، جمعة مباركة علينا وعليكم جميعا يا رب العالمين. النهارده بقى هنعمل مع بعض ايه؟ الاول نقول نشكر كل الناس 5000 متابع. بشكركم والله العظيم من كل قلبي، من داخل مصر ومن يختي. شوف ايه رايكم في الخطه دي؟ خضه والله العظيم، اتخضيت. الانجليزي كان انا مرزقه والله العظيم. المهم بشكر كل متابعيني والله العظيم من داخل مصر ومن خارج مصر. بقول لكم حبايب قلبي ما تحرمش منكم على وقتكم جنبي والله العظيم، ودعمكم ليا ربنا يخليكم ليا يا رب، ويكبر بخاطركم زي ما انتم بتكبروا بخاطري وبتقفوا معايا. النهارده هنعمل مع بعض ايه بقى؟ هنطبخ بقى، ايه رايكم؟ هنعمل مع بعض، هنجيب الاول حله، هنعمل مع بعض ايه؟ لا استنوا الموضوع كبير. ايوه على ما اولع بس الولاعه عشان اشتمها شويه وكده بقى، يعني فاهمين انتوا فاهمين. معانا لحمه خروف اللي هي لحمه ضاني. الخروف واخدين بالكم انتوا؟ لحمه الخروف فاهمين. الحله بقى نسيبها تسخن شويه كده. تعالوا ما نغسل البصلايه دي، ثواني بس هغسلها واجيلكم. عشان ايه البصلايه مش عارفه اجهزها عشان ما تعملش ريحه. تمام. هنعمل التوم ده كده ونجيب ايه بس شويه زيت. ازازه الزيت خلصت. نعمل فصين توم كده عشان دي طبعا لحمه ايه؟ لحمه خروف اللي هي اللحمه الضاني. فصين توم بس كده هنشوحهم مع بعض لما ياخدوا الريحه الجميله دي. واخدين بالكم هياخدوا بس الريحه الحلوه دي، وبعدين ننزل بايه؟ باللحمه. تمام. تاخد بقى الريحه الجميله دي كده. فهمتوا بقى احنا هنعمل اكل ايه النهارده؟ فهمتوا؟ هنعمل باميه. البصلايه بتاعتنا تمام اهي، ونحط كمان طماطمايه وقرن فلفل اهو. والثوم ده هنسيبه ايه؟ هنعمل بيه حاجه تانيه دلوقتي. هنسيب دول هنعمل بيهم ايه؟ حاجه تانيه دلوقتي. ماشي. هنجيب بس شويه فلفل اسمر، هنبهر اللحمه بتاعتنا. فلفل اسمر وورق لورا. واخدين بالكم انتوا؟ واخدين؟ قولوا واخدين. ماشي اهو. نحط عليها ورق لوري. هنقلب كده مع بعض. طبعا ايه الحله سخنه والله العظيم، بس يا ناس بقى على الريحه. طبعا اللحمه الضاني بقى ايه هو ده طبخها، عشان الثوم بيخلي الريحه بتاعه الضاني تطلع منها وما نقرفش منها. بصراحه يعني اللحمه الضاني بيبقى لها ريحه معينه كده، بس بصراحه شابوه عليها في الباميه. كده بقى نسيبها مع نفسها مع نفسها. هنعمل ايه دلوقتي؟ تعالوا بقى نعمل ايه كده. شوفوا اللحمه بتاعتنا نعمل فيها نقطه ميه. طبعا انا مولعه ميه سخنه عشان طبعا اللحمه بتتنشف، يعني نسقيها ميه سخنه. هنسيبها بقى شويه ونجيب حله كمان، يعني ايه ما تضيعيش وقت كده. ماشي. نحط حله هنا كده ونجيب بقيه الزيت. نقطه كل سنه واحنا طيبين. ونجيب بقيه الثوم اهو. نعمل بقى الثوم بتاعنا ده كده. هنعمل ايه بقى؟ نعمل الباميه. واخدين بالكم انتوا؟ واخدين
يا ناس يا ناس بقى على ريحه التوم لما تطلع. اه احلى حاجه بقى في الطبيخ ده ريحه التوم كده لما تطلع شمخه تانية والله العظيم. كده اللحمه بتاعتنا خلاص اتنشفت اهي. يلا بقى نحط عليها الميه السخنه بتاعتنا. ونسيبها بقى ايه مع نفسها لما تنشف وتستوي. هنقوم حاطينها مع البن كده. البن ده يحيي شيف يعني لكن الطماطم طبعا انا عندي طماطم متسبكه وباميه متفرزه. نحط الباميه بتاعتنا على الثوم. بص شوف الحركه دي. هنحط عليها كمان الطماطم دي متسبكه. هنحطها بقى كده بشويه ميه وهنسيبها تاخد وتدي بشكل ودي مع نفسها كده. هنعمل ايه بقى؟ هنغطيها. شفتوا النار؟ شيف يعني كده بقى مع نفسها واللحمه مع نفسها. طبعا اللحمه ساعه ما تستوي نقوم حاطينها مع الباميه. صح؟ طبعا مش بعلمكم ده انا بس بفهمكم. احلى ناس دي ولا ايه؟ هنحط بقى الباميه مع اللحمه مع الباميه بعد ما تستوي. هنعمل ايه بقى دلوقتي يا ست نونه؟ هنعمل الرز. هنغسل شويه رز وتيجوا معايا وانا بغسله ولا رايكم ايه؟ مش عارفه والله. المطبخ بيولع يا جدعان. كده بقى خلاص معانا ايه اللحمه بتاعتنا اهي بتغلي. شايفين؟ شايفينها والله. شايفين؟ ولعنا والباميه كمان تستوي اهو. معلش علشان انا خايفه الانجلايت يقع عليا تاني. والباميه بتاعتنا كمان غليت اهي. تمام. هنولع بقى ايه جنبهم كده طالعين ده اهي. اختكم جبارة يعني. على شوية ملح كده. يبقى احنا كده اكلنا كمان كله بقى بونو. وفي معانا بقى ايه اللحمة بتاعتنا هتغلي غلوتين لان اللحمة الضاني مش بتغير. هنحط بس ايه على الرز ملح وكده. خلاص الرز بتاعنا ولحمه عندنا ميه بتغلي كمان اهي عشان في حد مش بياكل اللحمه الضاني. والله انا مبذره وباجي على نفسي قوي. جبت ربع كيلو لحمه حمرا. الميه غليت هنحطها بقى. شفتوا شايفين الميه؟ كده بقى ايه تمام. طبعا اللحمه بتاعتنا بقى غليت. بنشيل الرين من عليها. شوفوا ده الرين اللي بنشيله من على اللحمه. واللحمه بتاعتنا دي كمان غليت اهي. هنشيلها نحطها في الباميه بس اما ايه نعمل للحمه التانيه بصلايه وطماطميه. ونوطي عليها بقى النار تستوي مع نفسها. تمام. نحط بقى كمان طماطمايه ونحط لها ونقلها
شفتوني وانا بتعب في المطبخ ده، شفتوني وانا بتعب في المطبخ ده والله. كمون طبعا، لحمه ضاني لحمه مش ضاني. تعالوا نحط الباميه كمان البهارات بتاعتها. نحط لها كمون ماشي، ونحط لها فلفل اسمر كمون. هي الباميه بتحط لها كمون. يلا بألف هنا وشفا على اللي هياكل. ونحط على اللحمه روزماري. الروزماري ده في اللحمه صراحه جميل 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 جميل. نحط للباميه بقى ايه حبيب الباميه؟ الشطه حبيبه الباميه. تمام، فاحنا عشان بنحب الشطه والباميه هنشطشطها. ونحط لها كمان شويه ملح. طبعا اللحمه بتاعتنا مش هنحط لها حاجه، هنغطي بقى اللحمه دي. اما نجيب ايه مساكه نطلع اللحمه نحطها في البانيه كده. خلاص اللحمه بتاعتنا دي. طبعا اللحمه الضاني شوفوا يا اختي ده لسه ما استوتش. نسيبها تستوي شويه وبعد كده ايه نطلعها نحطها في البانيه. نشيل المصداقيه يعني، نشيل المصداقيه عشان تعرفوا ان انا ايه صادقه معاكم. ايوه الباميه بتاعتنا بقى ايه نقطع عليها كمان شويه. تعالوا بقى نقطع الاكل بتاعنا كده. خلاص كله يستوي كده. خلاص بقى الباميه بتاعتنا شوفوا هي بتغلي، بس انا عشان موطيه عليها النار شويه. بتغلي ازاي؟ شايفين؟ قولوا شايفين. نحط اللحمه بقى بتاعتنا خلاص استوت خالص ازاي. نحطها بقى في الباميه تاخد وتدي بقى ايه مع الباميه. طبعا الشوربه بتاعتها دي ولا لها اي احنا ما بنشربهاش ولا هزود بها الاكل يعني ايه. هتترمي بقى، ما عادش فيكي حاجه يا اختي، ما عادش هنرميها. تمام كده بقى ايه شكل الباميه بتاعتنا. شوفوا الجمال والحلاوه يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس. ايه ده؟ شيف والله العظيم. حله باميه متدلعه والله العظيم. اهي دي بقى اللي كلها انزل يا متدلع. وده بقى خلاص ملوش اي لازمه معايا. كده خلاص وده مطبخنا. نستنى الاكل بتاعنا يستوي وهوريكم شكل اكلنا النهارده. والاكل بتاعنا خلاص خلص. تعالوا بقى شوفوا الاكل بتاعنا بقى شكله ايه ويا رب اكون ما تقلتش عليكم. هو ده شكل اكلنا النهائي. الباميه شو جمالها والرز وجماله والمخلل، وهو ده اكلنا النهارده. شوفوا الشيكو بخير فيديو جاي ان شاء الله. متنسوش تعملوا لايك وتعملوا اشتراك عشان يوصلكم مني كل جديد. حبايب قلبي باي.